السلام عليكم، اهلا الخوت، كي دايرين؟ مزيان مزيان. ها هنا الاخوان واحد الفيديو جديد، واحد جولة فلاحية في النواحي ديال الغرب. انا الاخوان من بعد الامطار شوفوا هذا الخير، الوقت كيتبدلات. انا الاخوان كلشي مخضر. انت الخوت هاد الزرع هذا كيف داير من بعد الامطار الخوت. انا الاخوان اللي جاب الله هاد العام، هذا هو الزرع الاخوان ديال الغرب اللي ما مسقيش هكا داير. انا الخوت ابقاو معنا تبعونا نوريكم الزرع اللي مسقي، نشوفوا الخيرات ديال اللي مسقي كيف داير، وتبعوا الفيديو الاخوان حتى الاخر. هذا الاخوان كاع الاعشاب ناضت فيه. هذا الاخوان الورود، العشب كي منور، الدنيا خضارت، ولكن الاخوان الزرع ناقص، جا ناقص شوية. انا هذه الاخوان فرينه، هذه الخيرات تبارك الله، هادشي اللي جاب الله جات معشبه. هذه راها هذه فصة، هذه راه فصة الإخوان. هذه هذا الإخوان هذا زرع قمح لكن ما مسقيش. الإخوان ما مسقي ما والو. تبعوا معنا، بقاو معنا نوريكم اللي مسقي كيف داير. اللي مسقي الإخوان مغير بزاف، ماشي هو اللي ما مسقيش. هذا الاخوان هذا ما مسقيش حتى هو، يعني من بعد الامطار، هذا الامطار الاخرى. لا تبارك الله. هذا الاخوان هذا الزرع اللي مسقي يا اخوان فرينه. هذا الاخوان تبارك الله. يا الاخوان فرينه. هذا الاخوان هذا قمح، هذا انا تبارك الله مليح، جا تبارك الله زين الخوت. الزرع اللي مسقي تبارك الله جا مليح. انا الزهر خير تبارك الله. هذا الخوت هو مسقي جا مليح. اللي مسقي باين واللي ما مسقيش الخوت باين، كاين الفرق كبير. هذه الاخوان فصة، هذه فصة دايرة هكا، يشويقوك غابة. هذا الخاص. هذا الخوت، هذا زرع، هذا الزرع الخوت اللي ما مسقيش هكا داير. يلا الاخوان، وصلنا النهاية ديال الفيديو. يلا اخوان.